انا علاش عجبتني المغرب؟ علاش انا تهضروا لي على المغرب وما المروك؟ انا اختي العزيزه، المغرب انا ما عندي ما دخلني حبيبتي في السياسه، انا ما عندي ما راح لي في السياسه. علاش هما ما يخلطوش؟ نقول لهم جزائريه، يقول لك اوه مرحبا مرحبا يا لاله. يقولوا لي شو اسمعي الزليج وتيا وجزائري. ابدا ما عندنا ما دخلنا في السياسه، ما عندنا ما رحنا في السياسه. OK، انا انسانه جاية نحوس في هذه البلاد، بلاد سياحيه، انا نمثل الجزائر وهما يمثلوا بلادهم. كاش ما شفت oui نقول لكم، كون ما تهلاوش ترك oui ترك يشوفوك ماني ماني، لا معاملة ولا ضحكه ولا والو، اسلوبهم كي نقول لكم كارثه. بصح هنا المغرب البنات يعاملوك احسن معامله. الضحكه، شوفوا من كيما نقول لكم من ال manager، من المدير، من كل.